بسم الله الرحمن الرحيم. دولة السيد بيدرو سانشيز رئيس حكومة مملكة أسبانيا الصديقة، معالي السيدات والسادة الوزراء، الحضور الكريم، اسمحوا لي في البداية أن أرحب بدولة رئيس الحكومة الأسبانية السيد بيدرو سانشيز والوفد رفيع المستوى المرافق لسيادته من أعضاء الحكومة الأسبانية، وكذلك رؤساء وممثلي الشركات الأسبانية في مصر، متمنيا لكم إقامة طيبة وزيارة مثمرة تعود نتائجها الإيجابية بالنفع المتبادل على بلدينا وشعبينا. وإنه لمن دواعي سروري أن أفتتح اليوم منتدى الأعمال المصري الأسباني برفقة رئيس الحكومة الأسبانية، الذي تمثل زيارته لمصر اليوم فرصة لإعادة تأكيد التزامنا المشترك بالعمل على تطوير وتعميق أوجه التعاون الثنائي بين بلدينا الصديقين، خاصة في المجالات الاقتصادية والاستثمارية والتنموية المختلفة، بهدف الارتقاء بعلاقاتنا لمستوى الشراكة المأمول والمتسق مع العلاقات السياسية الممتازة بين البلدين. كما يسعدني أن أتحدث أمام هذا الجمع المتميز من شركائنا في التنمية من ممثلي القطاع الخاص الأسباني والمصري، وأود هنا أن أعرب عن تقديري للجهود التي بذلها الاتحاد العام للغرف التجارية المصرية في تنظيم هذا المنتدى اليوم بالتنسيق مع وزارة الخارجية المصرية والسفارة الأسبانية بالقاهرة. السيدات والسادة، إنني على اقتناع تام بأن الشراكة بين بلدينا الصديقين يجب أن تقوم على اطلاع الشركات والمؤسسات المصرية والأسبانية بدور أساسي في تحقيق التنمية من خلال الاستثمار في مشروعات مشتركة تعود بالفائدة على البلدين وتحفز النمو الحقيقي لاقتصادهما وتوفر فرص العمل لأجيالهما الشابة. كما أدرك أن ثمة مسؤولية كبيرة تقع على عاتقنا كحكومات لتوفير سبل توطيد وتطوير هذه الشراكة وتمهيد الطريق لها وإزالة ما قد يقف أمامها من عقبات إجرائية. وفي هذا الصدد فإنني أرحب باتفاقنا مع دولة رئيس حكومة أسبانيا على تجديد بروتوكول التعاون المالي بين حكومتي البلدين بقيمة نحو 400 مليون يورو، سيكون لها بالتأكيد أبلغ الأثر في إعطاء دفعة قوية للشركات الأسبانية الكبرى لتطوير شراكاتها المتميزة مع مصر لآفاق جديدة تسهم في جهود التنمية المصرية التي تمضي في طريقها المحدد وفق رؤية واضحة وطموحة للنمو الاقتصادي وتحقيق نقلة نوعية في جودة الحياة على أرض مصر. لقد اتخذت مصر العديد من الخطوات التي كان لها أثر عملي في إزالة معوقات صعبة أمام النمو الاقتصادي وجذب الاستثمارات الأجنبية، منها إصدار التشريعات المطلوبة لخلق مناخ جاذب لرؤوس الأموال والاستثمارات الخارجية، بما في ذلك إجراءات رادعة لمكافحة الفساد وإزالة المعوقات البيروقراطية وتسهيل الإجراءات المرتبطة بتسجيل الشركات الجديدة الراغبة في العمل بالسوق المصري في أسرع وقت ممكن، والنظر في منحها امتيازات ضريبية واستثمارية وفقا للقطاعات والمناطق التي تستثمر فيها، بما يسهم في تحقيق أهداف التنمية التي وضعتها الدولة، فضلا عن العمل على تفعيل الآلية الخاصة بحل المنازعات القائمة مع بعض الشركات العاملة في مصر. وفي هذا السياق أود أن أشيد بالجهود المبذولة التي قام بها الجانبان المصري والأسباني حتى تم التوصل إلى تسوية نهائية لقضية شركة يونيون فينوسا الأسبانية للغاز في مصر في شهر ديسمبر 2020، ولعلي لا أبالغ إن قلت أن حل هذا الخلاف بات يمهد الطريق لتحقيق النقلة النوعية المأمولة والممكنة في علاقاتنا الاقتصادية. الشركاء الأعزاء، لقد عملت مصر بدأب خلال الأعوام الماضية لتأمين مصادر الطاقة اللازمة لبرنامجنا التنموي الطموح، إذا استطعنا وضع أقدامنا على الطريق السليم لتأمين مصادر متنوعة من الطاقة من خلال مشروعات مختلفة وعملاقة لإنشاء محطات الطاقة التقليدية والمتجددة والنووية. كما تحركت مصر خلال السنوات الماضية بخطى سريعة لتحفيز الاقتصاد وفق رؤية واضحة ومحددة وعملية استندت إلى خارطة طريق
اقتصادية تضمنت مزيجا من الخطوات العاجلة مع القيام بإصلاحات هيكلية ضرورية ومعالجة مشكلات متراكمة على مدار عقود سابقة. كما نجحت مصر بفضل تلك الإصلاحات في اجتياز التحديات الاقتصادية والاجتماعية المتعلقة بجائحة فيروس كورونا، واستطاعت الصمود في وجه التداعيات الصعبة التي تسببت فيها الجائحة، بل كانت من الدول المعدودة في العالم التي تمكنت من تحقيق معدلات نمو اقتصادي إيجابية بلغت 3.3% خلال العام الماضي، ونتوقع زيادتها أيضا خلال العام المالي الجاري 2021-2022. وفي هذا السياق فلا يفوتني التعبير عن جزيل الشكر لأصدقائنا في أسبانيا على إهداء الحكومة الأسبانية لحوالي 1,580,000 جرعة من لقاح أسترازينيكا المضاد لفيروس كورونا تضامنا مع مصر ودعما لجهودنا لمواجهة تداعيات الجائحة وحماية لأبناء شعبنا. إن الحكومة المصرية لديها رؤية وبرنامج عمل للسنوات الثلاث القادمة تتمثل أهم أهدافه في الاستمرار في تحقيق معدلات نمو اقتصادي مرتفعة والعودة إلى معدلات النمو ما قبل كورونا وتحسين المؤشرات المالية والاقتصادية والاجتماعية من خلال مشروعات قومية محددة، منها تطوير جميع القرى المصرية خلال 3 سنوات بتكلفة إجمالية تتجاوز 700 مليار جنيه، وتبطين وتطهير الترع بطول 20,000 كيلومتر، وتحديث نظم الري ل4 مليون فدان، إلى جانب تطوير المدن القائمة بالكامل والانتهاء من تطوير شبكة السكك الحديدية القائمة وتوطين صناعة السيارات الحديثة التي تعمل بالغاز والكهرباء. السيدات والسادة، اسمحوا لي بمناسبة لقائنا اليوم في منتدى الأعمال المصري الأسباني أن أوجه الدعوة لممثلي القطاع الخاص الأسباني للتعرف على الفرص الاستثمارية الكبيرة المتاحة في المنطقة الاقتصادية لقناة السويس، وكذا العاصمة الإدارية الجديدة وغيرها من المدن الجديدة من الجيل الرابع التي تتوافر بها البنية التحتية الحديثة وكافة الإمكانات السكنية والخدمية والصناعية اللازمة. كما أود أن أؤكد على رغبتنا في تعزيز العلاقات الثنائية بين البلدين في مختلف المجالات والعمل على إنجاح مشروعات التعاون القائمة حاليا، لا سيما مشروع التعاون القائم مع شركة تالجو في مجال النقل، ومشروع التعاون مع شركة جريفولز في مجال تصنيع وتجميع البلازما، ومشروع التعاون مع شركة سيمنز جاميزا في مجال توليد الكهرباء من طاقة الرياح، باعتبارها نماذج متميزة للشراكة التي تعود بالمصلحة المشتركة على الجانبين. كما أود أيضا أن أشكر شركة أكواليا على تعاونها المستمر مع الحكومة المصرية أيضا في مجال معالجة المياه في خلال الفترة السابقة. وأود أن أعبر عن تقديرنا للتعاون القائم مع الوكالة الأسبانية للتعاون الدولي من أجل التنمية في مجالات التنمية الاجتماعية والاقتصادية في مصر، لا سيما الاستفادة من الخبرات الأسبانية في مجالات الصوب الزراعية والري وترشيد استخدامات المياه. وفي هذا الصدد فإننا نتطلع لتطوير هذا التعاون بالشكل الذي يتسق مع الاحتياجات الفعلية والمتطلبات الوطنية المصرية، خاصة فيما يتعلق بمشروعات البنية التحتية ومشروع حياة كريمة لتنمية وتطوير الريف المصري. كما أن التعاون بين الشركات المصرية والأسبانية في مجالات المقاولات والطاقة في أسواق دول ثالثة مثل الدول العربية وأفريقيا يمثل أحد أوجه التعاون الواعدة خلال الفترة القادمة، خاصة في ظل وجود شركات مصرية لها خبرة طويلة في هذا المجال، وذلك من خلال قيام الشركات الأسبانية التي تقوم بتنفيذ مشروعات كبرى في هذه الأسواق بإسناد بعض الأعمال للشركات المصرية مثل الأعمال الإنشائية والمقاولات. السيدات والسادة الحضور، إن ما تقدم لا يعدو كونه أمثلة من الإمكانات الكبيرة التي تنتظر قيامنا بالخطوات العملية اللازمة لنسج شراكات اقتصادية وتجارية ممتدة. وختاما،
اسمحوا لي مرة أخرى أن أؤكد لكم أن مصر ترحب بكم شركاء أعزاء في مسيرتها نحو التنمية، وتفتح أبوابها للجميع من أجل العمل والإنتاج، وتتطلع إلى إسهامكم القيم في البناء على تاريخ ممتد من التبادل التجاري والاقتصادي بين مصر وأسبانيا بهدف بناء مستقبل أفضل لشعبينا الصديقين. دولة رئيس الحكومة الأسباني، السادة رؤساء الشركات وممثلي القطاع الخاص المصري والأسباني، مرحبا بكم مجددا في القاهرة، وأتطلع أن تكون زيارتكم المهمة وهذا المنتدى بداية لضخ دماء جديدة وإعطاء دفعة قوية لتعزيز الشراكة الاقتصادية بين بلدينا الصديقين، واستكشاف مزيد من الفرص التجارية والاستثمارية التي تعود بالنفع على شعبي مصر وأسبانيا. وشكرا لكم جميعا.